الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم، احوالكم، شنو كتعاودوا؟ الله يجعل ربي تكونوا ديما مزيانين وصحتكم مزيانه والله يسهل عليكم. اخوتي، خوت، جيتكم هذا الفيديو ما غاديش يكون طويل بزاف، غادي ندير فيه الا في دقيقة ولا جوج. تاكدت اخوتي ان راه كيهزوا لي الفيديوهات من القناة ديالي وكيحطوهم في الفيسبوك وكيحطوهم، يقدروا يحطوهم حتى في قنوات اخرين. الله يسهل عليكم اخوتي. ماشي الفيديو انا تنتعب عليه وكنضرب عليه تماره وهما كيهزوه بارد كيحطوه في قناة في الفيسبوك ولا. كنتمنى اخوتي دا اللي كيبغي زينب وعزيز يتعاون معنا. ودخل اخوتي الفيسبوك، انا ما عنديش التليفون، عندي غير واحد باش كنصور، غير هذا كنصور به. ومن كوريتكم الفيسبوك اللي كيهزوا لي الفيديوهات ويحطوهم في الفيسبوك، كوريتكم الفيسبوك كي داير. المهم اخوتي دخلوا الفيسبوك، فيما تلقاو شي واحد حط شي فيديو ديالي ديروا له ال signal اخوتي، لا في اليوتيوب ولا في فيسبوك. الله يسهل عليكم اخوتي. انا ما عنديش التليفون، عندي غير هذا، ومن كوريتكم كيهزوا الفيديوهات ديالي وكيحطوهم في الفيسبوك. المهم اخوتي دخلوا للفيسبوك، فيما يبان لكم شي فيديو ديالي عرفوا ماشي انا اللي حاطه، انا ما عنديش الفيسبوك، انا عندي اليوتيوب والتيك توك. قلت لكم مازال ما فتحتش، غادي نفتحو، ما عندي الانستغرام لا والو. فيما تلقاو شي فيديو ديالي اخوتي ديروا له ال signal، هاد مول اللي حاط لي هاز لي شي فيديو هي ديروا له ال signal اخوتي وعاونوني والله يسهل عليكم. راه ماشي الفيديو تتعب عليه وديرو وتصور ولا خرج واحد بور ودا يهزو يحطو في فيسبوك، يطلع فيسبوك ديالو ولا يطلع اليوتيوب. الله يسهل عليكم اخوتي. راه حشومه وعيب، عيب كيبردوك حتى على الخدمة. والله الا كنبغي نخدم من كنشوفك بنادم كيسرق لك الفيديوهات تيبردوك كيحطموك، كتبقيش كنبغي نصور داع صافي. ولكن راه عيب وحشومه، زعما راه حشومه هادشي. وغادي نتابعهم قضائيا، والله كنتابعهم عند المخزن. هو الدري اللي انا ما قارياش، ولكن كاين واحد الدري كيفهم لي وكيشوف وكيبحث وكيعرف، واصل اللي فاتح لي la chaîne، واصل اللي مريقل لي كلشي. راه حشومه وعيب هادشي. ومازال نعرف هذا اللي وهادي وهاد كيهزوا الفيديوهات ديالي كيلاخروا وكيحطوهم في الفيسبوك وكيطلعوا الفيسبوك ديالهم، كيطلعوا اليوتيوب ديالهم. المهم اخوتي الله يسهل عليكم، اللي كيبغي عزيز وزينب وباغي يتعاون معانا، فيما يلقى شي فيديو في فيسبوك هي signaler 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 له داك الفيسبوك و signaler له اللي في التيك توك في اليوتيوب كذلك اخوتي. وكنتمنى تعاونوني وتفهموني، الله يسهل عليكم. راه عيب وعار وحق الله. وكيحطوا غير المقالب، ما كيحطوش الفيديوهات اللي كنكون كنطيب ولا عارفين دوك ما هادشي يطلعوا غير المقالب ولا كيحطوهم. راه عيب وعار. فيما تلقاو اخوتي شي فيديو ديال المقلب ديالي ولا signal، انا ما عنديش انا عندي غير اليوتيوب وقناتي في اليوتيوب باينة، ما عنديش انستغرام وما عنديش فيسبوك، هما راه حاطينهم في الفيسبوك. المهم فيما حيدوا غير اليوتيوب، انا راه اليوتيوب ديالي التصوير في اليوتيوب ديالي باين. انا فيما تلقاو شي واحد حاط شي فيديو ديالي في اليوتيوب ولا ال signal اخوتي، الله يسهل عليكم. اللي كيبغيني الله يرحم الوالدين، وشكرا وسمحوا لي.